أرسلوا حنظلة لمساعدتهم، فقد أبحرت سفينة جديدة تقل ناشطين مؤيدين للفلسطينيين وتحمل مساعدات إنسانية من ميناء سرقوسة في الصقلية متوجهة إلى غزة بعد أكثر من شهر على اعتراض إسرائيل سفينة سابقة. وأبحرت السفينة حنظلة تابعة لأسطول الحرية، وهي حركة سلمية دولية داعمة للفلسطينيين من الميناء، وعلى متنها نحو 15 ناشطاً. وستحاول السفينة الوصول إلى قطاع غزة المحاصر الذي يواجه وضعاً إنسانياً كارثياً بعد حرب دامت لأكثر من 20 شهراً. فهل تتوقع أن يصل حنظلة إلى غزة هذه المرة؟ شاركنا برأيك على كواليس ما وراء الحدث واشترك بالقناة.